السلام عليكم ورحمة الله. كي مرحبا بكم، رمضان مبارك كريم، يدخل عليكم بالصحة والسلامة. جيت اليوم نشارك معكم les mini بطبوط اللي كيجيو رائعين لا في الشكل لا في المذاق. المقادير وطريقه التحضير ديال الميني بطبوط ديالنا اللي كيجيو معمرين ان شاء الله غنشاركهم معكم. غنحتاجو 400 غرام ديال الدقيق الفورص و200 غرام ديال الفينو، دقيق الفينو، ملعقة كبيرة ديال السكر حبيبات، وملعقه صغيرة من الملح، وملعقه كبيرة من خميره ديال الخبز. وغنحتاجو كذلك الماء لجمع العجين. ناخذ الماء الان وهانتوما معايا. الان غناخذ الصينية ديالنا نديروها بهذا الشكل، كذلك الملح، وكذلك غنضيفو الخميره ديالنا. الان غناخذ الماء الدافئ بهذا الشكل وغنبداو نخلطو الخليط ديالنا، اي نجمعو العجين ديالنا. يعني من الاول غنخليو الخليط مرخوف، يعني ماشي حتى عاد نبداو نديرو الخليط ديالنا، يعني من الاول خص الخليط يكون مطلوق معانا ماشي قاصح بزاف. نحاولوا نجمعوا العجين. نتوما كيف كتشاهدوا يعني هنا العجين عندنا متماسكة، يعني هي هذيك ما نحتاجوش نزيدو ليها لا دقيق لا ماء. يعني انا غنحاولوا نجمعوا العجين ديالنا مزيان مزيان. انا غنجمعها ونرجع معاكم. الان بعد ما جمعت العجين كيف ما كتشاهدوا معايا غنحاولوا اننا ندلكوها مزيان، يعني خصها تدلك مزيان، نخليوها تختمر. عاد ندوزو للطريقة ديال كيفاش غنديروا لهاد الكريسات ديالنا او البطيطات الصغيرة. الان انا غادي نخليها تختمر ونرجع معكم. اختمرت معنا العجين ديالنا بهذا الشكل هذا كيف ما كتشاهدوا. غنخرجوا من هذاك الهواء اللي فيها ونعاودو نديروها شوية. غنستعملو الدقيق الفينو نقسموها على جوج، نديرو هكا نخدمو الاولى وعاد ندوزو للثانيه. ناخذ دقيق الفينو كما كتشاهدوا معايا، وغنحاولو نطلقوها اما بالله ولا نبقاو نضربوها باليدين ولا غادي تستعمل. انا ناخذ واحد الدلاك ديالي غادي نستعمل به دائما تكون يعني الفينو من الاسفل، يعني غادي نحاولوا نرققوا العجين ديالنا السفلي، نحاولوا ما نرققوش العجين ديالنا، نخليوها شوية ماشي غليظة ماشي رقيقه عاوتاني. باش يجيو معنا الخميرات ديالنا ناجحين 100%. نحيدو السوائل بهذا الشكل، نديروهم في الصفيحه وفي اللاطه اللي غنخليهم فيها يتكاملوا، ونعاودو نجمعو ديك العجين نعاودو نطلقوها. المهم هانتوما معايا، دائما كنقول لكم لا تمشيو فين، كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعرفوا جميع اسرار. هانتوما معايا كيف ما كتشاهدوا، خديت واحد اللاطه وستفتهم فيها الان، غنخليهم يختمروا ونكمل من بقية العجين اللي عندي. هانتوما معايا كملتهم، هانتوما كيف ما كتشاهدوا درتهم الان يختمروا. من يختمروا ندوزو نطيبوهم، وهانتوما معايا اختمروا لينا البطيبيطات ديالنا. انا الان غادي نطيبهم وهانتوما معايا. هانتوما هادو هما البطيبيطات ديالنا، انا الان درتهم تيطيبوا، هما بداو كينتفخوا معانا. اعتذر ان الاضاءة عندي قليله. غنكملوا البطيبيطات ديالي في الطياب ونوريكم النتيجة النهائية. هادو هما الطريعات ديالنا كيجيو خفاف وهشاش. هانتوما نتمنى انكم تزوروا القناة ديالي اللي مازال ما انضمش عندي القناة، ما ذكرت مازال ما انضمش عندي القناة، بكل الزر الاحمر وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. وكنشكر الناس اللي ديما مسانديني ومتبعيني في القناة، وعوشكم مبروكه، والى اللقاء الى فيديو قادم.